مريم، بتفكري في اللي انا بفكر فيه؟ مش قادره افكر اصلا. ايه الفكره؟ استني بس، انا عندي حته فكره. استني. ايه يا جدعان، ما تقولوا من بدري ان انتوا جوه. وايه ده؟ ثانيه، اللي في ايديكوا ده ايه ده؟ ده احنا الحمد لله لقينا الحاجه اللي كانت جوه، كانت حاجه كبيره شويه، كانت شنطتين كده، شنطه ليا وشنطه لماري. متاكدين؟ اصل الكرتونه كبيره شويتين. ايوه والشنطتين دول غاليين قوي، فدخنا عليهم ودورنا عليهم كتير لحد ما لقيناهم الحمد لله. طب تمام، روحوا بقى دلوقتي عشان هنقفل بوابه المدرسه دلوقتي. في ايه هاني؟ قلقان مننا كده ليه؟ احنا ما سرقناش حاجه ولا حاجه. في لا ايه؟ مش حكايه سرقه، حكايه ايه هاني؟ خلاص. اوكي. يا نهار اسود ومنيل. مريم، انا خايفه قوي، حاسه بالذنب قوي، حاسه بالذنب بزياده. ليه؟ هو انت اللي قسيتي ولا ايه؟ قلتلك لا، مش انا ما اقدرش اعمل كده في حد بقولك. طب امال قلقانه ليه؟ بس انا خايفه لما الناس يشوفونا يفتكروا ان احنا اللي عملنا كده. يا ستي فكك، ندفن الجثه وخلاص ونقول لاهلها. يا مريم، ده انا اول واحده هيشكوا فيا، ويا ريتهم هيشكوا، ده هيتاكدوا وهيرفعوا عليا قضيه كمان. نبقى نشوف الموضوع ده لما ندفن الجثه بس الاول. خلاص احنا وصلنا. متاكده ان دي حته ما فيهاش حد؟ دي صحراء. ايه ده؟ فين الجثه؟ راحت فين؟ ايه يا مريم، انت نسيتي تحطيها جوه ولا ايه؟ مريم، انا حطها قدامك. لا بقى، ده كده في حاجه غلط. لا بقى كده كتير، عايزه اروح، سيبوني اروح بقى.